السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شركاء النجاح، أتمنى لكم الخير أينما كنتم. اليوم جيتكم في واحد فيديو جديدة. إن شاء الله غادي نشرح لكم طريقة نشر الإعلانات على فيسبوك. فأول حاجة غادي نبداو بها هي غادي نضغطوا على هذا الزر Go to Dashboard. فهادو مجرد إعلانات كنضغطوا على Close باش كنحيدوهم. فغادي تعطينا هاد الواجهه هادي كيف ما كتلاحظوا. فهنا غادي نمشيو لهاد المكان My Company Report. كيف ما كتشوفوا غادي نضغطوا عليها. انا كنمشي معكم غير بلاتي باش الكل يقد يستافد معنا. فهنا كتعطينا هاد الواجهه هادي كيف ما كتلاحظوا معايا. فهنا كنلقاو العديد من الاشهارات اللي كتراوح القيمه ديالهم ما بين $5 و$7، يعني الاشهار الواحد. وفي المجموع ديال الاشهار غادي تكون القيمه ديالهم كل اسبوع من $10 لحتى $12. فهنا كيف ما كتلاحظوا هذا الاسبوع جل الاشهارات كيتراوحوا ما بين $1 اللي كيف ما كتشوفوا هنا اقل قيمه حتى $5 كيف ما كتلاحظوا معايا هنايا. بعض الاشهارات اللي كيسواو $5. فهنا جوسيال كتعطينا الحق اننا ننشروا على الموقع ديالنا فيسبوك جوج الاشهارات وحنا كنختاروا اللي بغينا منهم. بطبيعه الحال كل واحد فينا غادي يمشي يختار جوج اشهارات اللي عندهم القيمه ديالهم كتسوى كتر. فهنا كيف ما كتلاحظوا انا غادي نختار زوج. على سبيل المثال غادي ناخذ هذا وغادي ناخذ هذا. واحد النقطه مهمه بغيت نوضحها. كيف ما كتلاحظوا هنا كاين 35 days، يعني 35 يوم عفوا. هنا 35 يوم. كيف ما كتلاحظوا هنا ديال $3 كنلقاو فيها غير 28 يوم. هنا هذا كيسوى $5 لكن كنلقاو عنده هنايا 42 يوم. فمن الاحسن نتوما غتاخذوا اللي مكتوبه فيها 35 يوم، مثلا سوا هذا سوا هذا سوا هذا الى اخره. علاش وشنو هي وشنو هو السر ديال هاد 35 يوم او 42 يوم اللي كتلاحظوها هنا؟ فهذا كيوضح لنا انه مثلا هذا الاشهار لو اخترنا هذا الاشهار هذا عنده المده باش غادي نقدر نسحب هاد $5 هادي ديالو 35 يوم. غادي ترجع لي هاد $5 اللي باغي ديالي، يعني نقدر نحولها او نسحبها او لا، انا حره. لكن هذا الاشهار فغادي يجلس 42 يوم عاد عندي الحق هاد $5 يعني نحولها او نسحبها. فهذه نقطه مهمه خاصكم تركزوا عليها. انا غادي نمشي نوريكم الطريقه ديال الاشهارات باش ما نطولش لا الفيديو، ومن بعد ما غادي نوريكم طريقه الاشهارات غادي نمشي نشرح لكم كيفاش كنفهمكم ان 35 يوم. فمادام ما كملاتش 35 يوم على الاشهار اللي درتو انا، هادوك الفلوس كيبقاو في واحد البلاصه اللي انا من مور ما غادي نكمل الاشهارات ديالي غادي نوريها لكم. كيبقاو مبلوكين في ديك المكان، ما عنديش الحق نستعملهم او نستخدمهم. هما فلوسي وياه، ولكن ما عنديش الحق انني نستعملهم حتى تدوز ديك 35 يوم. هاد الوقت كيحددوه مالين هاد الشركات ديال الدعايه باش كيضمنوا راسهم به، مجرد ضمانه. فغادي نمشي نوريكم الطريقه ديال الاشهارات باش ما نطولش لا فيديو.
فهنا كيف ما قلت لكم غادي نختار هذا الاشهار، غادي نضغط على فيو ديتاي على هذه البلاصه هذه. فكيف ما كتشوفوا خرجت لي على هذا الشكل هذا الاعلان. فسواء كتدخلوا بلورديناتور اولا كتدخلوا بالتليفون ديالكم راه نفس الشيء اللي كيخرج. فهنا كنضغطوا على هاد ابلي، هاد البلاصه الاورانج كيف ما كتشوفوا. انا كنمشي بلاتي باش ما تدوزكم حتى شي حاجه. فمن بعد ما كنضغطوا عليها حتى تشوفوا هاد الشريط الاخضر بان لكم your application is under processes please wait where it's approved. يعني كيقولوا لكم واخا استناو شويه بين ما حنا ما نوجدوا لكم هذا الاشهار. فكيف ما كتشوفوا ها الاشهار الاول وضعته في ديك البلاصه، غادي نمشي لهاد البلاصه هذه باش نخرج. كنضغط مره واحده فقط، وهنا غادي نمشي نختار الاشهار الثاني. مثلا انا غادي ناخذ هذا الاشهار، غادي ايضا نضغط بنفس الطريقه فيو ديتاي، غادي نمشي لابلاي حتى يبان الشريط الاخضر كيف ما شرحت لكم. صافي هنايا غادي نرجع لهاد البلاصه هذه كيف ما كتلاحظوا my campaign report. فهنا كيف ما كتشوفوا راهم هنايا في ابلايد. لاحظوا معايا مزيان هاد رقم 2 راه في ابلايد. هنا كيقولوا لكم خاصكم تنتظروا واحد 5 دقائق ماكسيموم كنلقاوهم في اكسبتد. هذا رقم 2 غادي نلقاوه في اكسبتد. هذاك الشريط الاخضر اللي عاد دابا خرجنا اللي قلت لي شرحته لكم، قلت لكم هما كيدومونديو مننا اولا كيطلبوا مننا اننا ننتظروا بضع دقائق باش هما يوجدوا لنا في هذا المكان هذا. فانتوما غادي تنتظروا 5 دقائق ما عندكم ما ديروا. فكيف ما كتلاحظوا هنايا لقينا في اكسبتد. صافي هما راهم وجدوا هنا في اكسبتد، فحنا كنضغطوا على هاد اكسبتد. فكيف ما كتشوفوهم على هاد الشكل هذا، ها هما زوج اعلانات اللي اختاريتهم انا نشرهم على الفيسبوك ديالي. فهنا غادي نضغط على هاد البلاصه هذه، كتعطيكم هاد الواجهه كيف ما كتلاحظوا. فهنا غادي تضغطوا على كوبي تكست كيف ما كتلاحظوا رانا كوبيناه. وهنايا كتعطيكم البلاصه كيفاش تيليشارجيو هاد ليماج. غادي تضغطوا على داونلود ايماج كيف ما كتلاحظوا راه تيليشارجات عندي. ميم بالتليفون ديالكم راكم تقدروا ديروا نفس العمل، كاين حتى شي مشكل. هنا كنمشي لو مور فيسبوك اولا الفيسبوك ديالي، صفحتي على الفيسبوك كيف ما كتلاحظوا. واحد القضيه مهمه وجد مهمه عافاكم ردوا لها البال. نورمالمون منين غادي نبغيو نكتبوا لا بوبليسيتي ديالنا ضروري ما تتحققوا انها بوبليك، ان تو الموند كيشوف الاشهار ديالكم اولا ستاتيو اللي كتكتبوه كل العالم يقد يشوفوا بوبليك. ضروري ما تكون بوبليك كيف ما كتلاحظوا. انا كنمشي معكم بهاد لي ديتاي باش اي واحد دخل على الفيديو ديالي فهمني مزيان. كاين اقتراحات كثيره، حنا غادي نوطو في بوبليك ضروري ومؤكد كيف ما كتلاحظوا. هذا الشرط الاول باش تقبلوا لنا الاشهارات ديالنا، هذا الشرط الاول. الشرط الثاني خاص يكون عندنا اكثر من 30 صديق على الفيسبوك كيف ما كتلاحظوا. انا هنا بالنسبه لامي راه عندي 816 امي، وبالضرورة خاصكم ضروري ومؤكد يكون عندكم اكثر من 30 صديق على الفيسبوك. هذا الشرط الثاني. اما الشرط الثالث لائحه الاصدقاء ديالكم، يعني لي زامي ديالكم خاصهم يكونوا ظاهرين لكل الناس، يعني بوبليك
كاع الناس كيشوفوا لائحه الاصدقاء ديالكم. اذا ما توفروش هاد 3 شروط اللي شرحتهم انا، الاعلانات ديالكم ما غاديش يتقبلوا، وبالتالي ما غاديش تتخلصوا على دوك الاعلانات ديالكم. ركزوا معايا، عافاكم على هادشي اللي كنقول لكم باش تمشيوش في الاخطاء. فهنا غادي نمشيو ننشروا الاعلان ديالنا. غادي نضغطوا على فوطو. اذا كنتم بالتليفون راه سهل الحال. فهي لا فوطو نورمالمون كنلقاوها في تيليشارجمون الا كنتو خدامين بالاورديناتور. فانا كنحطها على هذا الشكل هذا كيف ما كتشوفوا، وكنضغط في هذا المكان وكنكتب كولي. فكيف ما كتشوفوا ها هو النص وها هي لا فوطو اللي عطاوها لنا. فهنا كنضغط على بوبليي. هذا في حالة ما اذا كنتو خدامين بالبيسي. اما اذا كنتو خدامين بالتليفون راه سهل اكثر من البيسي، يعني نفس الشيء اللي كيخرج في البيسي كيخرج في التليفون، لا ميم شوز. فكيف ما كتشوفوا ها هي لا بوبليسيتي ديالي على هذا الشكل هذا بوبليك. فهنا جوسيال كدومونديكم كيفاش غادي تعرف انكم نتوما نشرتوا هاد الرابط. فكتطلب منكم انكم تملؤوا لها في هذا المكان هذا كيف ما كتشوفوا في هذا البلاص. كتطلب منكم انكم تملؤوا لها الرابط ديال لا بوبليكاسيون ديالكم اللي درتوها في الفيسبوك. فهنا كتضغطوا على هذا الشكل هذا، عفوا كتضغطوا في هذا المكان هذا وكيخرج لكم هذا المكان فين غادي تحطوا الرابط ديال هذيك لا بوبليكاسيون اولا ديال داك الاشهار اللي درتوه باش تعرفكم الشركه انكم فعلا نشرتوه. فاذا كنتم بالتليفون، الا كنتم خدامين بالتليفون غادي تضغطوا فقط في هاد 3 نقط وتهبطوا لتحت غتلقاو كوبيي لو لين، وغادي تكوبيوه وتكوليوه في داك المكان. هذا في حاله ما اذا كنتم خدامين بالتليفون راه ساهل وبسيط جدا. اما في حاله ما اذا كنتم خدامين بالحاسوب فغادي تضغطوا على هاد ليماج هكا وغادي كيف ما كتشوفوا غادي تجيو لهذا الرابط هذا بهذه الطريقه وغادي تكوبيوه. كوبي. غادي تمشيو لهذا المكان وغادي تكوليو وغادي تضغطوا على هذا المكان او هذا الزر البرتقالي. صافي ضروري ما يطلع لكم هذا الشريط الاخضر باش كتعرفوا انه صافي تمت العمليه، ولكن ليس بنجاح حقاش مازال جايتكم كيفاش غادي ديروا تعرفوا ان العمليه تمت بنجاح. غادي تخرجوا وغادي ترجعوا لهذيك البلاصه. هنا اكسبتد كان فيها 2 كيف ما لاحظتوا. دابا واحد مشى لسابميتد لانني صافي كملت العمليه، وغادي ندخل عاود في اكسبتد نعاود نفس الشيء اللي درتو بالنسبه لذاك الاشهار الاول غادي نعاودو، بصح دابا غادي نمشي في الساعه لانني شرحت لكم الطريقه. فانا قمت كيف ما كتلاحظوا كوبيت لو ليان وتيليشارجيت ليماج وغادي نمشي نقوم بنفس العمليه كيف ما كتلاحظوا. صافي هي ليماج حطيتها وغادي نكولي هذاك لو تكست كيف ما كتلاحظوا على هذا الشكل وغادي نضغط في بوبليي. فها هي لا بوبليكاسيون ديالي. غادي نضغط على ليماج وغادي نكوبي هذا لو لين.
غادي نكوليه على هذا الشكل هذا ونضغط هنا. هذا في حاله ما اذا كنتو خدامين بالحاسوب. اما اذا كنتو خدامين كيف ما شرحت لكم بالتليفون فراه ساهله، كديروا نفس الشيء، ولكن فاش غادي تكوبيو لو لين تاع لا بوبليكاسيون الهاتف ما كيعطيكمش الفرصه انكم تكوبيو هذا البلاص، ولكن كتضغطوا فقط على هاد 3 نقاط، ومن كتكونوا بالتليفون كتخرج لكم هنا واحد الكتبه كيقول لكم كوبي لو لين فيسبوك او لا كوبي لو لين بوبليكاسيون عفوا. نتوما كتضغطوا عليه اوتوماتيكمون كتكوبي لكم لو لين او الرابط وكتحطوه في المكان اللي طالبه مننا جوسيال اننا نحطوا فيه روابط. فهنا من بعد ما كملت هاد العمليات بزوج كيف ما كتلاحظوا لقيت خليتهم سبميتد. زوج كانت عندي في ابليد ورجعت في اكسبتد ودابا رجعت في سبميتد. فهنا ضروري ما يكون عندنا هذا رقم 2 في سبميتد وجوسيال كتجلس مدة 48 ساعة إلى 72 ساعة اللي هي يومين أو 3 أيام. كتاخد هذا الوقت باش هي تدرس الإشارة ديالنا أو تفيريفيهم وتشوف واش تاكسبتيهم لنا، يعني واش تجعلهم لنا في ابروفد او لا في ريجكتد. انا هنا كيف ما كتلاحظوا عندي 16 في ابروفد، يعني سبق لي درت 16 اشهار وكلهم جاوني في ابروفد، يعني قبلاتهم مني الشركه انني نشرتهم بالطريقه الصحيحه. فانتوما من بعد يومين او 3 ايام ضروري ومؤكد انكم ترجعوا تدخلوا جوسيال الموقع ديالكم جوسيال او لي سباس بيرسونيل وكترجعوا لهاد البلاص ماي كومباني ريبورت وكتلقاو هاد سبميتد هاد الاثنان هذا الرقم هذا كتلقاوه في ابروفد. يعني انا ضروري من بعد يومين او 3 ايام خاصني نلقى هذا الرقم هنا 18، يعني سافجير الشركه قبلت مني الاشارات ديالي في ابروفد. ضروري ومؤكد كنأكد ضروري تلقاوها في ابروفد. فاذا لقيتوها في ريجكتد عرفوا انكم درتوا شي خطا في الاشارات ديالكم والشركه ما قبلتهمش منكم، وخاصكم ضروري ومؤكد انكم تصححوهم نفس اليوم، لحق الشركه كتعطيكم فقط اسبوع انكم تصححوا الاعلانات ديالكم. اذا فتوا داك الاسبوع فكنمشيو الاكسبيرد وما عندكمش الحق انكم تتقضاو القيمه ديالهم وصافي كتحرموا من الارباح ديال دوك الاشارات. فكيف ما قلت لكم من بعد ما كدوز يومين كتدخلوا الجوسيال وكتفيريفيو واش راها في ابروفد. ضروري ما تكون في ابروفد. اذا كانت في ابروفد نبينا صلينا عليه الصلاه والسلام والعمليه تمت بنجاح. علاش قلت لكم قبيله مازال ما العمليه تمت بنجاح. العمليه باش كتتم بنجاح ضروري ومؤكد اننا نلقاهم في ابروفد. لكن اذا لقيناهم في ريجكتد فاحنا غادي نضغطوا على ريجكتد وغادي نشوفوا هذوك لي بوبليكاسيون الفوق غادي تلقاو موتيف دو ريفو، يعني سبب الالغاء. وانتم تما غادي تقراو سبب الالغاء. بيان سور غادي تخدموا لو سيت او لي سباس بيرسونيل ديالكم باللغه اللي نتوما كتفهموها مزيان، كانت عربيه كانت فرنسيه كانت انجليزيه كانت ما بغات تكون، وكتقراو لو موتيف دو ريفو يعني سبب الالغاء. وعلى هذاك السبب كتحاولوا تصاوبوا داك المشكل وكتحاولوا تمسحوا هذوك اللي درتوهم قدام وكتنشروا وحدين جداد وكيرجعوا لكم في سبميتد. ومن بعدها من بعد يومين كتلقاوهم في ابروفد ان شاء الله باذن الله. فهنا غادي نكون وصلت نهايه الفيديو وشرحت كلشي اللي خاصو يتشرح. وانا اصر على هاد ابروفد لحقاش بزاف ديال الاصدقاء ديالي كنعرفهم طاحوا في هذا المشكل هذا وما بغيتكمش نتوما تطيحوا فيه. ونتمنى الفيديو يكون سهل ويكون عجبكم. واذا كان عندكم اي سؤال ما تنساوش تخليوا لي في لي كومونتير، انا كنجاوب كامل الاسئله اللي تطرحوا عليا. وهذا ما كان نتمنى ان شاء الله كلشي ديروا الاشارات ديالكم مزيان، والى اللقاء في فيديو مقبل ان شاء الله.